الطريقة الأولى اللي حكينا عليها هي الحماية بواسطة روليد فاز. الطريقة هذه طريقة معروفة يعني في الكهرباء الصناعية، لكن في الكهرباء المنزلية غير معروفة، لأنها تتوفر قطع خاصة بالطابلو، طابلو إلكتريك دو ميزون. يعني كاين كونتاكتور. الطريقة هذه تعتمد على ديجونكتور كما عرفنا، تعتمد على روليد فاز. روليد فاز هو اللي يفوتو فيه لي تروا فاز، ومن بعد هو لا كوموند تاعو تفوت لان كونتاكتور. كاين ان كونتاكتور موديلير ولا هذا الملامس الخاص بالطابلو، يعني كونتاكتور سبيسيال للطابلو اللي في الدار، اللي في لي ميزون، اللي في المنازل، ماهوش كونتاكتور العادي اللي يكون في لي زارموار الكتريك. ناس ياسر تعاني من هذه النقطة، انه يجيب كونتاكتور خاص بالخزانة الكهربائية الصناعية ويركبوه في الدار، وهذا ما يصلحش. انه هذا كاين كونتاكتور سبيسيال، يعني كونتاكتور موديلير، كاين في لي مارك بزاف شنايدر. الطريقة هذه بسيطة ماهيش صعيبة، المميزات تاعها انها تدوم لك مع الوقت، يعني ماهيش طول باه تفسد ولا ما كانش فيها لي بروبليم بزاف، ما تتاثرش بالبرتيرباسيون تاع الريزو بزاف. الطريقه هذه موضحه كالتالي: روليد فاز، لا كوموند تاع روليد فاز نفوتو عليه انتيريبتور سيليكتور بوزيسيون 0 ولا 1 اون اوف، يعني تشعل وتغلق. وكا تحب تغلق ولا على الدار كامله غير بلا ما تهبط ديجونكتور، دور غير سيليكتور. والشيما تاعها موضحه كالتالي: لا كوموند تاع الكونتاكتور هذا تكون بالروليد فاز. كي يكونوا لي فاز كل ملاح، نوتر مليح، يفوت السينيال للكونتاكتور، الكونتاكتور يمشي يتكسي تاع الكونتاكتور الملامس هذاك يعقب التيار المنزل كامل. متطلبات ولا الأجهزة المستخدمة كما حكيناها: قاطع صغير انتيريبتور سيليكسيونور، روليد فاز يمشي بان فاز بليس نوتر لا كوموند تاعو، ودخلو 3 فاز باي يدير المقارنة تاعو باللي فاز، وكونتاكتور موديلير خاص بالطابلو إلكتريك. كاينين دي كونتاكتور سبيسيال للطابلو إلكتريك يجي كوفري، مش كيما الكونتاكتور تاع الخزانة الكهربائية. الطريقة هذه قلنا من مميزاتها أنها طريقة تعيش، يعني ما تفسدش مع الوقت، سيرتو مع لي بيرتيرباسيون ولا عدم الثبات تاع الريزو اللي عندنا. مع الوقت تسمى تعيش لك وتسنى منها بالك مكلفة بعض الشيء، لأنو الكونتاكتور روليد فاس مش غالي بزاف، الكونتاكتور اللي يكون شوية غالي. العيوب تاعها أن هذه الطريقة لون كومبرومو، يعني راك تزيد 3 زيليمون، انتيريبتور وتزيد الروليد فاس وتزيد الكونتاكتور، يعني كثرة الأشياء المستخدمة فيها، يعني الطابلو لازم يعود كبير، ما تركبلكش في بلاصة صغيرة. هذه الطريقة الأولى. صور روليد فاز هذا شنايدر كما حكينا عليه، كاين في ميرجيكال، كاين في لي موديل بزاف. فيه ان سيليكتور صغير هذا اللي راهو بالبلو، اللي راهو بالازرق. السيليكتور هذا نحدو به لاسيمتري، يعني اون كا ديزيكيليبراج دو فاز ولا اون كا روبتير دو نتر، تشعل لا لومب هذه ويكوبي على الكونتاكتور. وهذا الكونتاكتور موديلير اللي حكينا عليه، الكونتاكتور اللي يكون خاص بالطابلو الكتريك للمنزل، يكون مغلق كامل، وهذا أفضل لأنه يحافظ عليه من الهوميديتي ولا يحافظ عليه من الغبار. الطريقة الثانية هي الحماية بواسطة بروتيكتور دو طونسيون، الناس كل تعرفها، يعني بروتيكتور دو طونسيون انرجيكال هذا، ولا واقي التوتر، ولا الحماية بواقي التوتر. الأجهزة المستخدمة فيها عندنا واقي توتر وديجونكتور بيبولير ثنائي القطب. الطريقة هذه سهلة، نروحو للشيما تاعها. الطريقة أنو الديجونكتور يخرجو لي فيل من الديجونكتور ويروحو للبروتيكتور دو طونسيون. المزايا تاع الطريقة هذه، المزايا أنها سهلة الاستخدام خاصة في ال220. كون عندك 220 في الدار سهلة الاستخدام، يعني ما فيهاش مشكل كبير. والريغلاج تاعها يعني سهل ثاني، أنك تضبط انك تربط بروتيكتور دو طونسيون ولا واقي التوتر مش من الصعب. وانها نزيد لك حاجه فيه، هو ثاني فيه واقي، الواقي هذا فيه حاجه اخرى ثاني، فيه افيشور، يعني تقدر تشوف لا طونسيون اللي راهي تمشي في الدار تاعك.
من العيوب تاع الدار هذه، العيوب تاعها انها ما تعيش بزاف، يعني يفسد البروتيكتور دو طونسيون. هذا واقي التوتر يفسد. على واه يفسد؟ لانه داخل لا كوميطاسيون اللي راه القطع، ادوات القطع اللي في وسطه هو الواقي هذا، لانه الواقي هذا ماهوش يمد كوموند الكونتاكتور، يعني ما يتحكمليش في حاجه، هو اللي يقطع بعد القطع هذاك. وسيرتو مع القطع الالكترونيه اللي فيه، القطع الالكترونيه مع الوقت تفسد، مع السخانه، مع بيرتيرباسيون، مع عدم الثبات تاع الريزو تاعنا يفسد. ثاني حاجه انه اللي يتركبه له في الدار يكره منه. على واه يكره منه؟ لانه الريزو تاعنا ماهوش ثابت، يعني لا طونسيون تطلع وتهبط تطلع وتهبط، يعني يبقى يكوبي عليه، مول الدار ماهوش اللي يعرف، ولا صاحب المنزل هذا ماهوش اللي يعرف ديما انه يروح يبقى يبدله في لا طونسيون ولا يطلع ولا يهبط فيه، مع الوقت يكره منه يبدله. ثالث حاجه انها لونكومبرومون، ما نقدروش نستعملوه في سيستيم تريفازي، يعني باه نديرو لي 3 فاز لازم نجيبو 3 بروتيكتور دو طونسيون. باه دير 3 بروتيكتور دو طونسيون في طابلو صغير كيما حكينا به، لازم دير طابلو كبير على جالو، ولا واش دير تخرجو في اون بواط ابارون ولا ان طابلو ابارون صغير تركب فيه غير لي بروتيكتور دو طونسيون. على هذه في حالة التريفازي الطريقة الأولى تكون أفضل من هذه، وإن شاء الله نروحو للطريقة الثالثة إن شاء الله. الصورة الواقي التوتر اللي راح نخدمو به الأغلبية تاع الناس تعرفو، فيها 40 أمبير أقصى حد تاعو. وواقي التوتر هذا لازم هو ثاني تحميه، سما هو ثاني لازماتك ديرلو ديجونكتور، سما متقدرش تركبو قبل ديجونكتور. هذا واقي الناس اللي ياسر اللي كاين اللي يغلط يركبو قبل ديجونكتور. الواقي التوتر هذا يركب بعد الديجونكتور، لأنه كان يصرى فيه كور سيركوي ولا لازماتو حماية ضد قصر الذرة. ننتقل للطريقة الثالثة، وهي الطريقة اللي راني نشوف فيها أنا أفضل، لكن مشكلتها بالك تكون مكلفة بعض الشيء. الطريقة الثالثة واللي ماهيش معروفة بزاف هي الحماية بواسطة ديكلونشور أسي دو طونسيون، يعني بحماية بديكلونشور أسي دو طونسيون. كيفاه نترجموها للعربية؟ واقي عتبة التوتر، إلا عاد الترجمة تاعها صحيحة. واش نحتاجو فيها؟ الأجهزة المستخدمة فيها هذه وحدة عتبة الجهد 275 فولت. هذه وحدة عتبة الجهد كاينين نوعين، كاين 275 فولت وكاين 250 فولت. دوك نحكو على هذه 255 وعلى الأخرى 275. والديجونكتور تريفازي هذا واش تحتاج؟ هذه الطريقة هذه، الجهاز هذا وحدة عتبة الجهد وشي هو جهاز موديلار يركب في الديجونكتور، يعني تركبو تلصقو في الديجونكتور. عنده اون بيس دوكا نشوفوها. هذا هو واقي عتبة الجهد، يكون 220 هو يركب فيه فاز نوتر. دوكا نرجعو للشيما نشرحوه. وشي حنا اللي حبينا نحكو عليه هاو كيف يركب في الديجونكتور. يعني هذا تضيفو الديجونكتور اللي عندك، هذه لوكسيليير نوار، هذه كروشي هذا المثبت هذا يركب في الديجونكتور اللي حداه. لو كان لا طونسيون تطلع تفوت 250 في حالة الجهد، في حالة انقطاع المحايد الجهد راح يفوت 300 ولا يفوت 400. في الحالة هذه هنا في اون بوبين. كنا نحكو هذا نفس الصورة ثاني، نفس الصورة هذا اللي كنا نشوفو فيه شنايدر في 220. لهنا هذا الكروشي الصغير، الكروشي صغير باه يركبو في بعضهم، وهذا يزيد يركب ثاني مع الديجونكتور تاعنا، غير يهبط هذا يهبط مع الديجونكتور. لهنا واقي التيار، هاي المكونات تاعو. المكونات تاعو الداخل بسيطة جدا، يعني فيه بوبين وفيه حقل مغناطيسي. الحقل لابوبين تاعو هذه الوشيعة تاعو ما تخدمش حتى يفوت التوتر، يعني مخدومة للتوتر فوق 275 فولت. كي يعود التوتر 275 فولت يولد حقل مغناطيسي في الوشيعة هذيك وتهبط. كي يهبط ليمو هذيك يحرك الروسور هذا بصيفتو لازق ولا لاصق في الديجونكتور بالكروشي هذا يهبط معه الديجونكتور. يعني كي تلقاه هذا هابط تعرفوا هو يشبه الديجونكتور، يشبه الديكلونشور لابسونس دو طونسيون. كاينه وحده كيما هذه كي يروح التيار على الشبكه تهبط، هي نفس العمل. لهنا يعني كوبي ميكانيكيا. كاين اللي فيهم كوموند تريقل الوقت تاع لا كوبير تاعك في الريزو قداه.
كنرجعوا للشرح في الشيما. الشيما بسيطة، هذه الطريقة تقدر تستعملها في 220 يعني مع ديجونكتور 220 ولا ديجونكتور 380. إلا راح تستعملها مع ديجونكتور 220 تجيب واحد فريد كيما هذا واقع عتبة الجهد، تجيب واحد فريد وتجيب له فاز نوتر وتركبو في ديجونكتور اللي حداه، ديجونكتور تاعك الكبير. كي تفوت التوتر يفوت العتبة هذيك يهبط معاه الديجونكتور. هنا القطع يكون بطريقة ميكانيكية، الديجونكتور اللي يقطع. يعني هذه الطريقة هي الأدوم، إلا ركبتها كيما نقولوا بالدارجة تاعنا تنساها، هذه اللي تعيش لك بزاف. وثاني حاجة من مميزات هذه الطريقة تاني لونكومبرومون، يعني ما تعبيلكش الطابلو بزاف، يعني ما يكونش كاين كثافة ولا في الطابلو، يعني تركب غير اوكسيليير راكب في الديجونكتور اللي عندك تركبه له. عليه نركبوا لي 3 فاز لهنا به اونكا كاين مشكل في فاز من لي فاز، اي واحد يكون فيهم قادر يكون بروبليم في فاز واحد اخر ولا في الثاني ولا في الثالث وما يكونش فيهم في الثلاثه، حتى هذا يحمي لك واحد من لي فاز اونكا يوقع ديزيكيليبر في الريزو من عند سونيلغاز، ويحمي ثاني في حال غياب المحايد، يعني يحميك من زوج حوايج، لا سيميتري دو فاز وانقطاع النوتر. الطريقة هذه مميزاتها قلنا أنا حكيناها، مميزات تاعها قطع ميكانيكي يعني ما تخافش منها، ديجونكتور هو اللي يقطع، ما عندكش حاجة أخرى تتحكم فيها، تربح المساحة يعني في طابلو صغير تقدر تركبها. نطرقوا درك للعيوب تاع الطريقة هذه. العيوب أنا مانيش نشوف فيها عيوب في الطريقة هذه، لأن ممكن العيب تاعها أنها تكون مخصصة، يعني كل ديجونكتور لازماتك تشوف ساعة اسكو الكومباتيبيليتي، اسكو هذه ديكلونشور اساي دو طونسيون ولا واقي ولا وحدة عتبة الجهد، هذا واقع عتبة الجهد لازم يعود ادابطابل معاه، يعني يركب معاه. كاين دي ديجونكتور ما يركبلوش لانه يركب على لي كوتي، هو لازم تشوف الساعة الى راه كومباتيبل. هذه اللي نشوف فيها انا من العيوب تاعو، من غير هذه ما نشوف فيها طريقة فيها عيوب. ولا حكينا قبيله على التوتر، قلنا بلي 275 فولت. هادو لي بوبين ولا لي ديكلونشير هادو فيهم نوعين، فيهم نوع 255 فولت ولا 250 فولت على ما اعتقد، فيهم 275 فولت. على واه كاين النوعين هادي. النوع الاول تاع 255 فولت يكون خاص بالشبكه اللي تمشي ب 200 فولت 200، مش كيما اللي عندنا حنا 220 تمشي ب 200. الشبكه اللي عندنا حنا تمشي ب 220 فولت، هذيك لازمتها النوع تاع 275 فولت. هذه تحسبوها بالسي بورسون ولا الويت بورسون، 8% ولا 6% من الجهد المسموح في الشبكة. يعني هذه طريقة جيدة بالفعل. وشي قلنا العيوب تاعها ممكن تكون غالية برك، ولا الكومباتيبيليتي يعني الديجونكتور الديكلونشير هذا ما يركبش على الديجونكتور تاعك برك. أنا نشوف فيها بلي هذه من أحسن الطرق، لأنه الانقطاع تاع المحايد مش حيصرى يومي، اللي راهو نحتاجو ديكلونشير أوتوماتيك يعاود يرجع روحو، ولا ممكن يهبط هذا الديكلونشير يهبط روحو ما طلعش، إلا طلعته يعاود يهبط حتى يستقر التوتر ولا حتى يرجع الناتر تطلعو ويخدم. وهذا يقيك يعني الوقاية من انقطاع الناتر تجنبك أنك ما تخسرش الإلكتروميناجي في المنازل، خاصة مع الريزو تاعنا راهو متذبذب ماهوش ستابل في بعض الأحيان خاصة في الصيف. هذه تقيك أنك ما تخسرش في الدار، يعني الأجهزة المنزلية تاعك كامل تعود محمية، تجيك في خسارة النهار الأول خفيفة، ما هيش لي خسارة كبيرة يعني، بكون نخزروا الاستثمار على المدى البعيد. وبارك الله فيكم، ودعونا معكم مع موضوع آخر كما عودناكم إن شاء الله. السلام عليكم.